السلام عليكم خوتي خواتاتي، اهلا وسهلا بكم في هذا الفيديو. نتمنى تكونوا بخير وعلى خير، ونتمنى اموركم ان شاء الله تكون تمام والصحيحه والسلامه ان شاء الله. اخواتي ان شاء الله غندير معكم واحد لا فيديو زوين عاوتاني ديال التخفيضات اللي كاينين في مرجان. كاين تخفيضات زوينه بزاف دابا في مرجان، سيروا غتلقاو داكشي اللي غادي يعجبكم، شي حاجه زوينه شي حاجه طوب. يعني اي حاجه، وتبارك الله مرجان ديال العين السبع غزال فيه يعني منظمات زوينين. هانتوما كتشوفوا معايا هذا منظم ديال الكوزينه ولا الدوش، ولا ممكن تديروا فيه قريعات اما ديال العطريه. هنا لي بلا، هاد لي بلا اللي بالعود راهم بلاستيك ماشي زاج. هنا المنظمات اللي هضرت لكم عليهم كاينين من شتى الاشكال والالوان، يعني تخفيضات كبيره بزاف. اخواتي اللي ان شاء الله نتمنى يعجبوكم ونالوا الاستحسان ديالكم. اي تخفيض بان لينا راني يعني شديت عليه باش ان شاء الله تستافدوا من هاد لا فيديو. كاين تخفيضات حتى في يعني في سميتو ديال الاكل، في مواد ديال الاكل تخفيضات كبيره. هنا اخواتي هانتوما كتشوفوا كنحاول نزومي على لي بري. كاينين منظمات اللي زوينين، الصالون، مكتبات، شي حاجه زوينه شي حاجه راقيه. دايرين فيهم بزاف ديال التخفيضات مرجان، شي حاجه زوينه بزاف. انا عجبتني هاد بحال مكتبه صغيره بحال شكل جدع ديال الشجره، زوينه بزاف. ان شاء الله تشوفوا معنا بزاف ديال لي برومو اللي كاينين في مرجان، ونتمنى انهم يعجبوكم وينالوا الاستحسان ديالكم، وانكم يعني تمشيو تستافدوا من هاد التخفيضات اللي اكيد زوينه بزاف. هنا كاينين مرايات ب 89 درهم. هنا تخفيضات في داكشي ديال لي دوش. حاشاكم سطوله ديال لي بوبيل حتى هما، يعني بزاف ديال الحوايج اللي فيهم هنا مطلا يعني منطات زوينين رطبين بزاف، ولا كاليتي ديالهم زوينه بزاف. كانوا دايرين لهم واحد البخي اللي زوين وراقيين، الالوان فيهم زوينين، دايرين لهم 329 درهم. هادو ما كانوش فيهم البرومو اخواتي، ما كانش فيهم التخفيض. هنا كان تخفيض هاد المنطات الرطبين 179 درهم. كاينين اللي ما كانوش فيهم التخفيض، وكانوا اللي داخلين في سلسله تخفيضات اللي دايرهم مرجان. واواني كما قلت لكم ديك شي حاجه طوب جابها مرجان، شي حاجه زوينه بزاف. ان شاء الله ملي غتكون معنا لا فيديو حتى الاخر غيبان لكم بزاف ديال الحوايج اللي ان شاء الله تستافدوا منها، اللي فيها كما قلت لكم تخفيضات زوينين. كاين حتى لوسيدات مزغبين داروا فيهم تخفيضات. كاين لي طابوغي كاين ان شاء الله غادي تشوفوه معنا. انتما كتشوفوا معنا حتى هاد الديكورات والطوجنات، ولكن هادو ما كانوش داخلين ضمن التخفيضات ديال مرجان اخواتي. هادو يعني كانوا عارضهم مرجان بالبخي ديالهم، ما فيهمش تخفيضات. هنا السيباراسيون ديال بحال هكا مراح، الا بغيتي تسيباري على صالون دايرين فيه تخفيض 499 درهم، زوين بزاف في اللون ابيض بنقش زوين. هنا كاين تخفيضات حتى في لي زور اخواتي، 75 درهم. هنا كانت تخفيضات في هكا في لي طاس، كانت في هكا هادشي بزاف حتى بالنسبه يعني لا بروسادون كان فيها تخفيض. سينيال يعني كنقول معجون الاسنان بجميع الاشكال ديالو كانوا فيه دي برومو اللي زوين بزاف. كما قلت لكم كان مرجان داير بزاف ديال لي برومو اللي ممكن الواحد يستافد منهم بالنسبه للمنزل ديالو. هنا اخواتي هذه ديال الكوزينه، راه كل وحده كتركب بوحدها، دايره 15 درهم الوحده. بغيت تركبهم وحده على وحده كتحط فيهم يعني المعينات. كناخذوا لكم من كل بلاصه شي شويه شويه وكنشدوا على البري. هاد لي بلا كانوا فيهم 15 درهم. هذه ديال لابوبيل اخواتي كانت حتى هي 15 درهم. هذه غير ديال لابوبيل الصغيره اللي كتحط في الكوزينه، يعني بالنسبه للسيده اللي كتكون كطيب ولا شي حاجه الخضره ولا شي حاجه اللي تقدر تقدر تعلقيها في الكوزينه وتديري فيها حاشاك بوبيل ومن بعد كتحيديها. كما قلت لكم هادو ديال العطريه راه ديجا وريتهم لكم.
هانتوما كتشوفوا معنا كاين اخواتي هاد القريعات اللي بالروبيني ديالهم، حتى هما كانوا داخلين ديما ضمن البروموسيون. هاد اخواتي الترموس ديال القهوه اللي الشكل ديالهم راقي بزاف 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 وزوين بزاف، وداخلين حتى هما في التخفيضات، كانوا ب50 درهم، واعرين واعرين واعرين، شي حاجه طوب. كانوا تخفيضات السوبيرات، كانت هذه ديال العسل اخواتي دايره 15 درهم. بزاف ديال الحوايج كانوا بالبخي ديال 15 درهم. هادو تاهي كما قلت لكم اخواتي دايرين 15 درهم الوحده، يعني الحال الوحده. هادو دايرين كانوا فيهم تما تخفيض، كانوا موصلينش 70 درهم بجميع الاشكال والالوان. 69 درهم باش كانوا. هنا هادو المنطات اخواتي يعني اللي كانوا فيهم تخفيضات لي زوينين حتى هما، وزوينين منطات صغارين ماشي تقال، خفاف، الشكل ديالهم مرطب وزوين. هنا اخواتي هاد بحال طابوري زوينه عجباتني. البخي كان ديالها هو 239، كانوا هادو 169 جابوهم مرجان، اول مره يجيبوهم مرجان ديال عين السبع، زوين بزاف. هادو اخواتي كرسي طابوري كلشي اللي بغيتو جابوهم زوينين بزاف. انا فتحته غير واحد شويه، يعني تقدر دير فيه رونجمون، ديروا رونجمون وديروا كذلك الجليس. هادوك اللي بالكحل كانوا 400 وشي حاجه درهم، هذوك ما كانوش داخلين ضمن التخفيضات. هنا لي كارطابل اخواتي فيهم بزاف ديال التخفيض اللي دايرين لي صاك ديال سبور، لي صاك ديال الحمام، لي كارطابل 89 درهم دايرين لهم بجميع الاشكال والالوان. هنا لي صاك دايرين لهم 39 درهم، كانوا بحال الشكل لي صاك كيكونوا في ديكاتلون، جابهم مرجان حتى هما زوينين الوليدات هكا، يعني يهزوا فيهم الحويجات ديالهم لي قلالين. هاد لي كارطابل زوينين بزاف دايرين 59 درهم. هادو عن تجربه انا مجرباهم، ما كيتقطعوا ما والو وصحاحين. هاد لي صاك هادو تا هما زوينين ديال سبور ديال كيبستا، دايرين 79 درهم. هاد لي كارطابل تا هما ديال الذكوره وليدات، تا هما كانوا فيهم التخفيضات، كانوا 69 درهم عوض 99. شويه تا هما كانوا 129 درهم. اخواتي هادشي يعني هادو هما المنتوجات اللي كانوا بانوا لي في مرجان، وحبيت نبارطاجيهم معكم. اللي يعني كيهمو الامر يمكن نلتحق مرجان لاول مره اخواتي يشوف القناه ديالي ويتعرف عليها، ما ينساش يكليكي على الجرس الاحمر باش يشترك في القناه باش يبقى يتوصل بالجديد اللي كنحطو. ولا عجبكم بحال هاد الفيديوهات اللي كنديروا معكم من المحلات اللي كيكون فيهم برومو، ما تنساوش اخواتي تعطينا بزاف ديال اللايكات باش نبقاو نعطيكم يعني فيديوهات بحال هاد الشكل. و كنقول للناس اللي كيدعموا القناه ديالي شكرا لكم بزاف على خطاكم عليا، شكرا على الكومونتير زوينين، شكرا على كل حاجه كتخليوها لينا اللي كنستافدوا منها واللي نزيدوا بها لقدام. جزاكم الله كل خير. نخليكم مع تتمه لا فيديو، وبالتوفيق للجميع وشكرا جزيلا.